مساء الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه ان شاء الله يا ربي. الله ييسر الامور لكل واحد، اللهم اشفي جميع مرضى المسلمين والمسلمات. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي نفعتني بزاف في هاد الايامات هادي، مع كان ضربني البرد. جاتني ديك النزله ديال الرواح والسخانه وديك التبوريشه. المهم استعملت الادويه ديال لا فارماسي، ما درت لي حتى شي حاجه. قلت علاش لا ما نرجعش الوصفات ديال الاباء ديالنا، ديال الام ديالي والاب ديالي الله يرحمهم، اللي كانوا كيستعملوا لينا ملي كيضربنا البرد في البلاد. وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. اذا بالنسبه يعني العناصر اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه، هذه عناصر سهله ورخيصه جدا ومتوفره بطبيعه الحال في اي بيت. اول حاجه غادي نحتاجو الحليب. هنايا عندي تقريبا واحد الفنجان كبير، يعني 4 لتر ديال الحليب. الكميه اللي غادي تشربوا نتوما. بسم الله. غادي نديروه فوق النار، وغادي نحتاجو الحب رشاد. هذا حب رشاد منقي من قبل، تقريبا معلقه صغيره ديال حب رشاد. بسم الله. وغادي نحتاجو لواحد الطرس ديال الثومه. بسم الله. هاد الطرس هذا ديال الثومه غادي نحكوه هنايا على هاد الحليب. بسم الله. اعتذر على الازعاج. صافي، دابا غادي نخلي هاد العناصر هادو، يعني نخلي هاد الحليب هذا تيطبخ. بسم الله. ملي بدا يغلى الحليب ديالنا خاصنا نبقاو نحركوه. ما نبقاو نحركوه هكا حيتاش داك هاد حب الرشاد هذا تيهبط لتحت وتيلصق لينا في الكاسرونه. ملي نشوفوه طلع نحيدوه من فوق النار ونحركوه ونعاودو نرجعوه باش تيتنفخ مزيان هذاك حب الرشاد. صافي. بالنسبه يعني الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم هاد الوصفه هذه، وغادي نعاود نحط لكم وصفه اخرى ان شاء الله اللي استعملتها، اللي حتى هي فعاله، وصفه سهله جدا. غادي نحطها لكم ان شاء الله في الفيديو المقبل، حيت دابا لقيتوني باغا نعس وقلت نوجد هاد الوصفه هذه، حيت شربتها البارح والحمد لله اليوم وليت شي شويه مزيان وسميتو، وقلت بلاتي يعني نديرها ونشاركها معكم، نيت باش نستافدوا جميع. الله ينزل الشفاء للجميع يا رب، حيت كما كتعرفوا هاد الايامات هادو راه يعني تحرك شي شويه تاني الرواح والسخانه وهذا والكحه وهذا. الله يشفي الجميع يا رب. صافي، دابا الحليب ها هو طبخ مزيان. دابا غادي نديرو في واحد الكاس وغادي نديه معايا نشربو، يعني في المكان ديالي. قبل ما تستعملوا هاد الوصفه هذه خاصكم تكونوا ساليتو من الماكله وتشربوا يعني الماء الكافي. صافي، وتمشيو لبلاصتكم تديو معاكم هاد الحليب هذا، تديوه معاكم للفراش ديالكم وتشربوه وتغطاوه، ما خاصش يضربكم عليه البرد.
من الاحسن غير تشربوا هذا الشيء هذا، تنعسوا مباشره، ما تبقاوش كدوروا في الدار ولا هذا باش ما يضربكمش عليه البرد، حيت حب الرشاد صعيب شي شويه، هو سخون الا ضرب عليه البرد يعني نصدقوا في حوايج اخرين. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا من الوصفه ديال اليوم ان شاء الله. الله ينزل الشفاء للجميع يا رب، وكنضرب لكم موعد في فيديو قادمه، وصفه قادمه باذن الله.